السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في قناة اثاث ثقه. اثاث ثقة كما عودتكم toujours رانا نجيوكم. هذه الخطرة اللي جيناكم la chambre اللي والفتوها واللي toujours تحوسوا عليها، la chambre gold. هذه الخطرة اللي جبنا لكم la chambre gold اللي فيها 3 portes و bien sûr 4 portes. la chambre اللي مخدومة بال bois rouge، la finition تاعها بلا ما نوصفها لكم، راهي العائلة كبيره. ومن هذا المنبر واش نقول لهم؟ كثر خيرهم اللي راهم مابونين معنا toujours، اللي راهم يكثروا لنا من ال j'aime. احنا رانا هنا toujours باش نخدموكم، باش نفرحوا معاكم. la chambre gold اللي يكون كما قلنا لكم toujours بالسعر تاعها، malgré tout كما يقول لك عالميا السلعة طلعت وغلات، بصح حنا بقينا toujours بنفس السومه. هي اللي نبدا لكم بالسومه تاعها 11800، حاب يقول 11 مليون و800 مع النقل والتركيب، حاب يقول نوصلها 48 ولايه. la chambre gold اللي فيها 3 portes، فيها 2 متر 50 في الطول تاعها، حاب يقول كي نبدا منا ال côté هذا حتى ال côté هذا 2 متر 50. درنا لكم deux spots يشعلوا هنايا بال LED، حاجة شابه، حاب يقول ضاويه. الباب تاعها bien fini، la finition تاعها ما شاء الله، اللي ما يعرفش يقول hêtre. خدمنا لكم هنا miroir fumé، درنا لكم un design، حاب يقول عطينا الديكور للباب تاعها اللي قعدت كيما نضاري. ندخل للداخل، حاب يقول l'extérieur تاعها اللي فيها اربع دفات، و toujours درنا لكم multipli ب la 12، حاجة خشينه. derrière عطيناكم la finition تاع derrière باش تبقى ال chambre toujours bien finie. نولي لل milieu تاعها، ال milieu تاعها اللي خدمنا الباب تاعها toujours خدمناه في ال fumé، خدمنا complet الباب تاعها fumé، الزاج تاعها في الخشين، حاب يقول عاد تكسر ولا ما تخافش. ال milieu تاعها للداخل نديرو هنايا وين تعلق المراة القش ديالها، dressing تاعها، ودرنا لكم هنايا étagère plus un tiroir خبي فيه صوالح كواغطك ولا ذهبك. côté droite toujours ربع دفات، واحدة زوج ثلاثة أربعة والخمسة من تحتها. ال chambre هذه اللي bien finie توصل لعندك، ما تكسرش راسك وعيط بك، اتصل من محلات اثاث ثقة راهي هنا toujours باش تقول لك انت ما تشقاش، اتصل رانا هنايا عندنا كما يقول لك اللي يستقبلوا المكالمات، يوصل لك الامانة باب دارك وخلص دارك يا مبارك. نولي le lit تاعها، le lit تاعها اللي فيه متر وستين على متر وتسعين، capitonnage تاعها خدموه في ال simili-cuir noir bien fini، حاجة ما شاء الله، حاب يقولوا ساخ منا منيها ما تخافش. ال madame toujours bien كيما يقول لك reposée، ما تخممش كاع. l'avant تاعها toujours خدمناه بال simili-cuir، درنا لكم des boutons comme décor la finition. نروحوا les tables de nuit تاعها، table de nuit تاعها اللي خدمناه bien fini، درنا لكم هنايا un décor مخدوم بال bois كامل والداخل miroir يشعل بال LED. دوك نعطيكم النظرة الليلية تاعها، ودرنا لكم قاعدة زجاجيه من الفوق، tiroir يفتح بال glissante، la finition تاعها حاجة كي شغل importation. ودرنا لكم هنا ديكور تاع ال doré اللي تمشي مع la garde-robe. دوك نوريكم النظرة الليلية تاعها. la coiffeuse، la coiffeuse اللي استحسنوها كما يقول لك العائله، كما يقول لك المراة الجزائرية خاصة والعائلات الجزائرية عامه. حاب يقول la coiffeuse تاعها فيها dressing، حاب يقول لك صغير يتفتح، باب تاع رايه صغير و miroir complet، المراة تقدر تشوف روحها complet، تخبي فيها هنايا الروايح تاعها، les déodorants تاعها و même ال maquillage. خدمناه كامل هنايا miroiré و toujours قاعدة زجاجيه باش تكون bien décorée كيما les tables de nuit. les tiroirs تاعها بلا ما نقول لكم bien fini، هذه كامل مخدومة la chambre باللوح كما يقول لك الخشب الاحمر ولا le bois rouge. la chambre هذه اللي كيما نعاود نرجع لكم من الاول، السومه ديالها راهي ب 11 مليون 800 عفوا مع النقل والتركيب. نروحوا دوك لل quatre portes تاعها، تابعونا خاوتي. هذه هي la chambre quatre portes تاع ال gold، ال chambre هذه اللي مخدومة ربع بيبان، les mesures تاعها toujours le même 2 متر 50، خدمناها spécial spécial تاع ضيق، حاب يقول la ديال السكنة الحاجة ال sociale اللي عنده ضيق، la chambre هذه راح تساعدك 200,000%. ال chambre هذه اللي فيها نبدا لكم بال milieu، هذا الخطرة اللي مخدوم كامل بالزجاج اللي هنا خدمناه fumé. La finition تاعها نتحدى ونتحدى تلقى معزة ديها من عندي. La finition تاعها style hêtre، هاي la finition ما شاء الله، حاجة اللي كما يقول لك يفرح بها ال client ديالنا. ندخلوا لل milieu. ال milieu هذا الخطرة درنا deux séparations، حب يقول جهة تاع المراة وجهه تاع الراجل، bien fini dressing وين تعلق المراة وين يعلق الراجل. و même temps زدنا درنا لكم un petit tiroir اللي هنايا تخبي فيه صوالحك. ندخلوا لل côté تاعها. ال côté تاعها les côté droite فيه ربع دفات toujours، واحد زوج ثلاثة أربعة والخمسة من تحتها. هذه la chambre اللي مخدومة كما قلت لكم بال bois rouge، la finition ما شاء الله. نولي لهنايا côté gauche، واحدة زوج ثلاثة أربع دفات والخمسة من تحتها تخبي فيها صوالح. Le lit تاعها يقعد toujours bien fini، toujours capitonné بال simili-cuir، مخدوم كامل encadrement في ال bois rouge. الطول تاعو 190 والعرض تاعو 160، حاجة ما شاء الله. La finition تاع les tables de nuit كيما تاع 3 portes تاع 4 portes. دوك نوريكم toujours كيما قلت لكم النظرة الليلية تاعها، رايه تاعها دري واسمو الراية تاعها glissante تاع les tiroirs. La coiffeuse هذا الخطرة في ال quatre portes زدنا لكم un tiroir زيادة par rapport لل trois portes، واحدة زوج ثلاثة اربعه. ال trois portes تلقى فيها ثلاثة les tiroirs، وال quatre portes فيها اربعة les tiroirs، plus toujours وين المراة تخبي صوالحها، حب يقول روايح ودوزانها. انا نعطيكم النظرة الليلية ومن بعد نختم معاكم. النظرة الليلية تاعها les tables de nuit تاعها يشعلوا بال LED، يشعلوا بال LED كما قلنا لكم، حاجة ما شاء الله. في الاخير واش نقول لكم خاوتي، la famille العائلة كبيرة، بارك الله فيكم. Le pack بلا ما نوصيكم، le pack عندنا pack D25 ولا pack D30. D25 رانا نحسبوا فيه ب 3 مليون، اللي فيه matelas D25، sommier coffré، pouf تاع ريش تاع عروسه، porte-manteau، زوج مخايط ومسند. ها هو البوف تاع الريش وها هو ال porte-manteau، حاجة ما شاء الله. زوج مخايد والمسند، حاجة toujours ما شاء الله. ها هو المسند وها من المخايد في la ouate، تحطها تعاود تولي كيما كانت. السلعة من عند اثاث ثقة، حاجة ثقة باتم معنى الكلمة. وعندنا le pack D30، حاب يقول matelas D30، فيها matelas D30، sommier coffré، pouf، porte-manteau، زوج مخايد ومسند، 3 ملايين و500. واش نقول لكم خاوتي، كثرونا من ال j'aime، اتصلوا بينا، الامانة توصل عندك للدار وخلص دارك. اي حاجة اي اشكال، هذا الثقة toujours راهي هنا باش نفرحوا بكم. وفي الاخير سلام. وما ننساوش خاوتي le pack promotion اللي فيه sommier coffré، matelas D30، porte-manteau، pouf، زوج مخايد ومسند بسعر 3 ملايين ونص برك خاوتنا. هذا le pack راهو l'affaire تاع l'affaire. وعندكم ثاني le pack D25 اللي السعر تاعو 3 ملايين برك. واش فيه؟ يختلف في ال matelas برك، فيه matelas D25، porte-manteau، pouf، زوج مخايد ومسند و sommier coffré. نشكركم خاوتي على متابعة هذا الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.